الواحد نتاعو. هاي عم علي، مبروك الكروسه. يبارك فيك، عايشك، الله يخليك وربي يفضلكم وربي يكثر من امثالكم. عايشك. هي مش مزية والله، فما ناس هكا يعطيهم الصحة، قلوبهم طيبة. ان شاء الله راحة وليدات، ان شاء الله هكا. قيس روحك سمل. Voilà. مدام راضية تيرافون. شو اسمها مدام؟ مدام راضية تيرافون. مدام راضية تيرافون، يعطيها الصحة. ريتا أي كيفاش شكوني؟ انت البارح كي حطيت الواحد في التليفون في الفيسبوك. في الفيسبوك. انا بارتاجيته. بعثت لي message، قالت لي راني عندي كروسه وانا نسكن في سيدي ثابت، وقت اللي كنت شوف كيفاش تمشي تجيبها. يعطيها الصحة. قلت لها انا راني نجم نمشي نجيبها، فهمت؟ اعطيني العنوان. مشينا جبناها اليوم، نلقى امها مسكينه خرجت لي حتى للشارع. يعطيك الصحة ليك وليها، franchement والله. هي انا ما عندي الصحة. وانت زاد هبطت في الذمة راك، والله يعطيك الصحة. يعطيك أكثر من يعيشك. اسمع، كنتي فرحانة عم علي، لا حتى قهوة لا شيء. نرجعوا لك يا حاجة. مثال هكا الساعة ذي كشد يدك حتى إن شاء الله نلقى لك وحدة اللي بال bouton. الله يبارك فيك نسمع، الله يخليك. عايشك عم علي. يعيشك يعيشك. مازال الخير في بلادنا. الحمد لله والله. الخير موجود على بعضنا ونحكوا على بعضنا واهل الكرم. هي ما تعرفش وجهي، انا ما هي ما تعرفش وجهي وانا ما نعرفش وجهها، رانا ما نعرفوش بعضنا بالفيسبوك. هيك هي البارح. عديتها هي البارح. يعمل شيء كبير الفيسبوك عم علي. الحمد لله. عايش عايش بنتي، الله يبارك فيك. حتى وعلى ربي يشفيك وتمشي للحج ان شاء الله. هكا غلامي فاش غدوه نمشي نجيكم نجي نهار 17 الصباح نجي نجيكم الصحة، ناس كنت بتاعتنا البطاقات ولا نعرف شنو. صراحة شرب كروسة ساعة تو البطاقات. لا يعطيك والله كروسة بال bouton، قول له هذاك محمد علي، ان شاء الله مبروك كروسة، حتى تو تمشي للجامع وتنجم تخرج شوية تتفرهد ان شاء الله. يعيشك والله غير مزية عم علي، كيفي فرحانة كهو. يعيشك منور. الله فيك، عايش بنتي. على خير يا عم علي والحمد لله عليك. سعيدة. سلامة.